ان شاء الله تكونوا بخير. وقت لقاكم هاد la vidéo تاعي اليوم من مطبخ ام غزلان جيتكم بوصفه كيكة بالشوكولا. كيكة تجي رائعة، تجي مشربه وخفيفة كالغيوم. قبل ما نبدو، لاول مرة تشوف قناتي ما تنساش تضغط على زر الاشتراك وتفعل الجرس، وما تنساوش ديروا لنا j'aime. نصلوا على الحبيب المصطفى، اللهم صل وسلم على سيدنا عفوا وحبيبنا وشفيعنا سيد الخلق عليه افضل صلاة وسلام. هذه هي الكيكه تاعنا. هنا شوفوا كيفاه القوام يجي تاعها والعلو تاعها، ما شاء الله. كيكة عائلية وخفيفة. نبداو على بركة الله بالمقادير. عندي هنا 3 حبات بيض، ملعقة صغيرة فانيليا، 2 ملاعق كبار كاكاو نوعية جيدة.